الكابيل اليوم في هذا النهار يا ودي راها ولات اصحاب الكاميونات يقتلوا لنا البل، يقتلوا لنا البل، والبل هذا وطنها، هذا وين تفلاه هنا، تشرب هنا، تشرب هنا، تاكل هنا، وهذا مشرحها، ولكن ولا يخلق لنا فيها ضياع البل. ماذا به ما ودي اصحاب الكاميونات يتحفظوا وراهم في التسع، ماهوش ما راك يمشي في التسع حتى يقتل زمالة تاع 10 ملايين ولا 11 مليون. علاه ودي؟ علاه والو. ماذا بكم ودي يكون التصحفيظ وديروا الطريق، ديروا لها بلايك، ما تخل ماذا بينا على البلايك، والله مصلي على النبي. ماذا به ما ودي المساعيل يحموا لينا يا ودي البل ولا تضيع ولا تموت لينا في الطريق. رانا طالبين المسؤولين يكثروا لينا البلايك في الطريق باه البل يا ودي ما تضيعش. يا ودي راهم كتلوا لي جوج زمايلي تصحبوا وصحاب الوطن. انا باقي نطلبوا منهم يتصحفظوا لنا على الزمايل، رانا نهملوهم هنا ويجوا وعيانا نهضروا ما بقاوش يتصنتوا لينا.